ما تستفزنيش بقى يا عم بقى يا عم. لا ما تقلبش الترابيزه ودلوقتي انت عايزه ايه؟ عماله تلوكي كتير. لا ما هو انت ما هو مش طبيعي انا الاقي هدوم في العربيه وروج واحده وتقول لي اصل دول بتوع ناس صحاب مش عارف مين لما كنت في الساحل. خلاص خليها نازله. لا اهدي. طب اهدي ما تعرف الحاجات دي بتاعت مين والروج ده بتاع مين؟ ها يبقى كلمني. طب خدي طيب اقول لك استني طيب يخرب بيت ام عصبيتك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل ده مش قادره. ما تتكلمش معايا في تاخير. كل ده انا مستنيكي بقالي كتير على فكره. معلش انت جايه برد بقى وفي فيروسات بقى. مش فيروسات ولا حاجه والله. مش فيروسات ولا حاجه. حر مش قادره. الله يبارك لك. ابعدي عني الله يبارك لك بالعطس بتاعك والبرد ده. الجو حر قوي. فين يا ستي الحر ده؟ الجو منعش. ايوه منعش. بتضايق قميص ايه؟ سيبه حبيبي سيبه يا ستي. انا حران. انا مش حران. الجاكيت في الشارع الناس تقول اتجنن. معلش يلا بس شوف هنحدده هنمشي ولا لا حدد انت بقى. انا مش قادره. ليه مش قادره؟ ايه اللي مش قادره؟ والله ما انا مش كل مره انا تقولي لي حدد واحدد. انت لما بتقولي انا ببقى فايقه بقول لك انت شوفي انت عايزه تخرجي. شايف عامله ازاي؟ انت عايزه تخرجي فانت اللي تحددي. انا مش هحدد حاجه. انا اللي عايزه اخرج. عشان انت بقالك كام يوم منفض لي عمال اقول لك خرجني مش عايزه. يا ستي فالح بس تطلع تستحل مع اصحابك. ما هو ده يوم صد رد بقى. انت هتقعدي بقى تذليني على يوم طلعت صد رد. وكان يوم ما يعلم بيه الا ربنا. ليه كان يوم ما يعلم بيه الا ربنا؟ ليه؟ ما اتبسطتش؟ لا ما اتبسطتش. يا ريته يتكرر تاني بس ما انبسطتش. يا ريت يتكرر تاني بس ما انبسطتش. لا واضح ان انت ما انبسطتش. ايوه يعني يتكرر تاني عشان اتبسط بقى. انما انا ما انبسطتش من اول مره. ماشي يلا بس شوف هنعمله ايه. يلا عشان نلحقوا يومنا. اولا عايزه اشرب حاجه تكون حلوه وساقعه كده ورطبه. حلوه وساقعه ورطبه. عصير بطيخ اي حاجه بس كده. وبعد كده نشوف هناكل ايه بقى ولا هنروح فين. عشان مش قادره. اوكي هنروح فين بس قبل ما تتحرك عشان ما نقعدش نلف كتير حوالين بعض. انت طب ما تجيب لنا حاجه ساقعه طيب الاول كده نشربها. ماشي يا ستي. بنشوف هنشربه ايه بس ولا نعمله ايه الاول. طب شوف انت طب ممكن بس تجيبي لي كان في ازازه ميه هنا مش عارف ازازه الميه. ما اكيد مستعمل. ماشي وانا عايزها تقريبا كانت في الكيسه مش عارف. بصي شوفيها ورا كده عشان هي ورايا عشان مش عارف اجيبها. الكيسه دي ايه ده؟ انت جايب ازازه ميه كبيره ولا ايه؟ عشان العطش بقى ونشربه كتير بقى. ايه ده؟ كده ده فيه هدوم ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ دي انت هتجر الهدوم ولا ايه؟ ده ايه ده اصلا؟ ما اعرفش ايه ده كاش مايو. ايوه ايه ده بقى؟ انت بتسالني انا ايه ده؟ ما اسال مين؟ مش انت اللي جايباه؟ مش انت مش لقيته في الشنطه؟ شنطه ايه؟ الشنطه دي. وهي الشنطه دي كانت فين؟ كانت ورا في الكرسي فيها ميه. مين اللي كان في الكرسي؟ اهي والله دلوقتي في الكنبه. هو ايه هدوم مين دي اصلا؟ هو ايه هدوم مين حاجه دي والله. ايه دي؟ هتكون هدومي يعني يا مصطفى. كاش مايو ده ايه اللي جابه عندك هنا اصلا؟ انا مش عرفتني. مش بتاعي والله. مش بتاعي. ما هو اكيد مش بتاعك بس مين اللي هيجيب كاش مايو عندك من العربيه؟ حد من اخواتك كان جايب كاش مايو ولا ايه؟ ما بيلبسوش هم الحاجات دي ابدا. وهيسيبوه في العربيه يعملوا فيه ايه؟ امال ايه جاب له العربيه؟ ما اعرفش. انت اللي يا ستي اللي جايباه حطاه. انت جايبني معايا عشان اشرب انا مش انت تشرب. ماشي يا ستي. ما انا وانت واحد. ايه اللي انا جايب؟ انت بتقول ايه؟ انا اللي جايباه انا اللي حطاه؟ لا انا عشان مش حرانه مش مركزه تشتغلني. ايوه يا ستي. ما انا قلت لك هاتي لي ميه. انت جايبه لي هدوم داخليه ولا هي دي كاش مايو ولا كاش كريدت؟ هي دي الكيسه اللي كانت موجوده ورا. وايه اللي هيجيب الهدوم دي عندي؟ انا مش عرفني انا ايه ده اصلا. دي بيجامه ولا عبايه ولا كاستور ده ولا كاستور ايه بس؟ ده كاش مايو بيتلبس في البيت. لبس بيت بتاعي رجالي ولا حريمي ده؟ مخليش بقى تلفظ بقى الفص ايه بقى رجالي ولا حريمي. الميه سخنه اصلا. الميه مولعه اساسا. لا بص انزل بقى هات لنا حاجه نشرب عشان ميه. كلمهم. طب شوف يمكن يكون حد من البنات بس هما ما بيلبسوش الحاجات دي. محدش ركب معايا يا ستي. طب المفروض تنزل هات لنا حاجه. طب هاتي المحفظه من البتاع. فين المحفظه؟ ما هي في التابلو. مش في المحفظه في التابلو ليه ان شاء الله؟ هتفرق معاكي في ايه يعني؟ لا ثانيه معلش. ايه ده؟ ده ايه ده كمان ان شاء الله؟ هو ايه اللي ده كمان؟ ايه ده بقى؟ ايه متعرفش ده بتاع بنات ولا بتاع رجاله ولا ايه؟ لا ايه ده اصلا؟ ده عباره عن ايه؟ ده بيتحط فين ده؟ هو يجي بيتحط فين؟
اتحط في التابلو. ايه ده بجد؟ روج. ده بتاع ايه ده يعني؟ بيعمل ايه ده؟ بتاع واحده ست. هيكون ايه ده بتاعي؟ مش بتاعي. ما هو اكيد مش بتاعك. كنت هتحط روج بتاع مين ده؟ ما اعرفش. انت جايباه منين ده كمان؟ ما في التابلو هو جنب المحفظه بتاعتك. مطلعاه من قدامك. ثواني بس عشان انت عمال بتقولي البتاع ده ما اعرفش مين جايبه. بس ثانيه واحده. دي محفظتي. حلو، ما انا عارفه ان دي محفظتك. ده مش بتاعي، ما اعرفش عنه حاجه. ايوه، ايه اللي جايبه في التابلو؟ ما اعرفش. بتاعك ده تقريبا شفته كان عندي كمان. لا ده مش بتاعي. مش انت بتحطي الانواع دي؟ ايه اللي مش بتاعي؟ في ايه تاني كده في التابلو؟ مفيش حاجه تانية. بتحكيش انت في ايه؟ ايه اللي جاب ده هنا عندك؟ مفيش حاجه تانية. مش عارفك ان مفيش حاجه تانية. ما مفيش حاجه تانية، ما بستخدمش انا الحاجات دي. ايوه، ايه ده بتاع مين ده؟ ما اعرفش. هو انا يا دوبك انا جيت من الساحل على هنا على طول، العربيه ما اتحركتش من بعديها اصلا، محدش طلع بيها، فما اعرفش بقى ده بتاع مين. تلاقيه بتاعك واقع منك كده ولا كده يوم ما كنت لا انا ما بجيبش اصلا حاجات معايا في الميك اب في شنطتي، وما بحطش حاجه في العربيه. يمكن وقع منك. وقع مني انا بقالي قد ايه اصلا ما نزلتش معاك؟ بقالنا كتير قوي. طيب بقالنا كتير قوي. ايه بقى اللي هجيب الروج بتاعي من شهر ولا من شهرين عندك في العربيه؟ ممكن يبقى واقع مثلا من الشتاء اللي فات ولا ده مش بتاعي اصلا. الروج ده مش بتاعي. انا ما عنديش الروج ده. انت عامله حكايه كبيره ليه كده يا ندى؟ عامله حكايه ايه يعني؟ ايه المشكله يعني ان في لا اصل ثانيه بس معلش كده عشان انا دماغي بس ايه مش عايزه توديني لحتت غريبه بس كده. أيوة. يعني في هدوم في العربيه مش بتاعتك. بتقولي ان هي بتاعتي. انا ما اعرفش اصلا ايه الكاش المايوه ده بيتلبس فين اصلا. طب ماشي. وروج في التابلو ده انا اعرف الروج بس انا ما اعرفش الكاش مايوه ده بيتلبس فين. خير بقى ان شاء الله. الحاجات دي جت منين؟ انت عامله حكايه كبيره ليه طيب؟ وانا المفروض اعمل دي حكايه صغيره؟ ما تعمليش حكايه اصلا. اما يعني الحاجات دي بتاعت مين طيب؟ ممكن تكون مثلا وقعت منك، وقعت من حد. ما بقول لك ده مش بتاعي وده اكيد مش حاجتي. الهدوم اللي موجوده دي مش بتاعتي. انا هقول لك يوم ما طلعنا الساحل انا افتكرت دلوقتي. يوم ما طلعنا الساحل انا كان معايا صحابي احمد وحسام، كانوا معايا وفي 2 صحابهم جم وبتاع وقعدوا معاهم. فهم تقريبا اليوم ده انا كنت قاعد على البحر، وهم خدوا مفتاح العربيه وقالوا لي هنروح مثلا ايه مشوار كده نجيبوا ميه وبيبسي وشيبسي والحاجات دي، وقالوا لي هنوصل ناس صحابنا يعني. فهو تقريبا بتوعهم مش بتوعي. بس هو بقى محدش قال لي بقى ان هو سايب هدوم سايبين روج، محدش قال لي. انت مالك بتبصي لي كده؟ مش مصدقاني؟ شيبسي وبيبسي ايه اللي راحوا جابوهم الساحل؟ كنا عايزين ناكل واحنا قاعدين على البحر، فراحوا جابوا شيبسي وبيبسي. عادي اي حد بيبقى قاعد على البحر بيجيب شيبسي وبيبسي. و2 صحابهم ايه بنات اللي جم معايا؟ انت ما اعرفهمش. ما انا ما شفتهمش. انا شفتهم من بعيد. في 2 جم معاكم. ما انا شفتهم بقى من لا بعيد. انت قلت لي جم معاكم. ما انا شفتهم من بعيد. كانوا هم بقى يعني صحابي رايحين للعربيه، وهم بقى كانوا رايحين لهم، كانوا لابسين. انت بتكذب. ليه؟ انت بتكذب. ليه؟ انت بتكذب. ليه؟ بتقول اي كلام وخلاص. انت مش مصدقاني ليه؟ مش مصدقاك. ليه؟ ايوه مش مصدقاك يا ستي. انا قاعد في امانه الله، هم راحوا كانوا رايحين يجيبوا الحاجات دي. وما قلتليش ليه الكلام ده دلوقتي؟ ما انا مش ما قلتليش ليه الكلام ده؟ مش تبعي. انت مش قلت لي اصلا ما اتبسطتش وما روحتش وما جيتش ما انا ما اتبسطتش، وكان يوم سيء وكان يوم مش عارفه ما انا ما اتبسطتش. هم راحوا اتبسطوا مع اصحابهم وانا ما اتبسطتش. وانت بقى كنت قاعد فين؟ رايح ايه؟ رايح انا قاعد مستنيهم على البحر، قاعد مستنيهم على البحر، وهم بقى رايحين راحوا جابوا شيبسي وبيبسي وانا قاعد مستني. وسبت لهم العربيه ومعاهم بنات وانت عايز تقنعني الحاجات دي مش يعني بتاعت البنات اللي كانوا معايا. ما هم غفلوني. هم قالوا لي وانت ما كنتش معاهم. والله هم قالوا لي هنروح نجيب. انت بتكذب على فكره. مش بتاعي والله العظيم. انت بتكذب. انت بتكذب والله. ايه؟ ما انا عارفه ان هو اكيد مش بتاعك وانت هتلبس كاش مايو. طيب ما ليه الكذب في كده؟ لا انت بتكذب عليا. طبعا انت مش مصدقاني. مش مصدقاني. باحمد ولا اتصلي باحمد. ما هم دلوقتي مش فاضيين. انت ايش عرفك انهم مش فاضيين؟ عشان هم بيبقوا نايمين. انت اصلا ما قلتليش حوار ان كان معاهم بنات دول اصلا، وانت اصلا ازاي تروح معاهم وهم معاهم بنات؟ انا ما بحبش افتن على حد يا ندى. انا راح اقول لك صحابي كانوا معاهم بنات. انت قلت لي رايحين يوم صد رد عشان مش عارفه في حفله ايه هناك ورايحين نحضرها وراجعين. اللي جيت قلت لي بقى رايحين عشان يقابلوا اصحابهم، ولا قلت لي شيبسي ولا بيبسي ولا شط ولا كل القصه دي غير دلوقتي لما لقيت الحاجه دي في العربيه. هم ما قالوليش. وحتى لو الحاجه دي اصلا كانت معاهم، يعني انت عايز تفهمني ان انت ما ركبتش العربيه بعدها؟ لا ما شفتش. اما انت حطيت المحفظه ازاي في التابلو؟ ما شفتش الروج؟ مش انا اللي حطيتها دي. امال مين؟ او انا وانا معدي دلوقتي كانت المحفظه وقعت، فانا قمت جاي حاططها في التابلو. بس انا ما بصيتش بقى. وبعدين حتى لو انا بصيت انا مش هعرف ده اصلا ده صباع روج. انا مش هعرف. ما اعرفش. وايه ده اصلا؟ ايه ده؟ عباره عن ايه ده؟ ما تشتغلنيش بس.
ما تشتغلنيش انا مش علشان انا انا كل اللي انت بتقوله ده مش داخل دماغي حاجه اصلا. ما اعرفش حاجه عن الحاجات دي، صدقيني لازم تصدقيني، لازم يبقى في ثقه وثقه ما بيننا جامده. انت عارفه انا على ايه، فانا عمري ما اقدر ان انا اخونك او ان انا اعمل. لا اصل سفريه الساحل دي فعلا جت فجاه، مش في وقتها. مش في وقتها، انت مش اولا مش في وقتها. هو يعني ايه شايف الحر والناس كل اللي حرين يطلعوا الساحل يعني؟ ده الساحل غرقان، ده الساحل بصي ما فيش مكان اصلا. وعمال تقول لي يا رب تتكرر تاني. يا رب تتكرر كده. ما اتبسطتش. ما اتبسطتش. لا قول لي بس اتبسطت. ما اتبسطتش صدقيني. ليه ما اتبسطتش ليه؟ ما انا عشان الكشف يوم ما كانش عاجبك؟ لا بس ما اتبسطتش والله، ما حسيتش كده ان انا واخد راحتي. وبعدين انا ما اتبسطتش عشان انت مش معايا. ليه ما حسيتش انت اخد راحتك ليه؟ عشان انت مش معايا. ليه ما حسيتش انت اخد راحتك ليه؟ والله انا كان نفسي يعني هم يبقى هم مع اصحابهم وانا حبيبتي وروح قلبي تبقى معايا. خلاص انا كده اقتنعت. انا مش عارف، مش مصدقين ليه. تسلي بيهم طيب. مش فاضيين والله، نايمين. ايش عرفك؟ احنا لسه الظهر نايمين والله. انا مش مقتنعه بحاجه من اللي انت بتقولها. لازم تقتنعي، لازم تقتنعي. بس هتصدقيني؟ طب ما هنعمل ايه؟ بالليل يا ستي هتصلك بيهم واخليكي تكلمي. اشمعنى بالليل؟ هيكونوا صحوا من النوم. ولا تكون عرفتهم الحوار عشان يلحقوا يكذبوا معاك. انت دلوقتي عايزه ايه؟ قولي لي انا عايزه. لا ما تقلبش الترابيزه ودلوقتي انت عايزه ايه؟ عماله تلوكي كتير. لا ما هو مش طبيعي انا الاقي هدوم في العربيه وروج واحده وتقول لي اصل دول بتوع ناس صحاب مش عارف مين لما كنت في الساحل. ما انت لازم تبقي واثقه فيا ان الحاجات دي مش بتاعتي. لازم تبقي واثقه فيا، ما تعمليش بقى حوارات كتير، انجزي. لا ما مش انا عالي مش مستوعب ان انت اكيد يعني مش عارفه انت اكيد مش تعمل حاجه زي كده. بس الحاجات دي جت ازاي؟ ما اعرفش. انا اللي انا اعرفه ان الشنطه السوداء دي بتاعتي وكان فيها ازازه الميه. ما اعرفش بقى البتاع ده جه منين. ايه عاملين فيك حوار يعني؟ ملبسينك حاطين لك حاجات انت مش عارفها هي فين. هو في حد هيسيب لحد حاجه في العربيه كده اصلا؟ وبقى انت ازاي اصلا تسيب لهم العربيه هم معاهم بنات يعني؟ ما هي بنتي غفلوني. الله اعلم اصلا ده انت اللي مغفلني. الله اعلم اصلا انت كنت معاهم ولا كنت بتعمل ايه اساسا؟ انا كنت والله يعني انا قاعد بالشورت على البحر، ما بعملش اكتر من كده في حالي ومع دنيتي. وهم بقى قالوا لي احنا نروح نجيب شيبسي وبيبسي، فانا قلت لهم لا مش رايح. قالوا لي هات المفتاح، اديتهم المفتاح ومشوا. فجاه بقى وهم رايحين العربيه لقيت بقى بنتين جايين وهاي وازيكم وعاملين ايه وحشتوني، حتى خدوهم بالاحضان وبالبوس وخدوا العربيه ومشوا. انت على فكره انت بتكذب. انت عمال تقول لي كلام كله عكس بعضه. ليه بقى؟ عشان تعرف انت كذاب. والله انت بتكذب عليا. ليه؟ انت قلت لي كان معاهم صحابهم وراحوا وانا شفتهم من بعيد. دلوقتي بتقول لي هم اخدوا العربيه عشان يروحوا يجيبوا حاجات وبعد كده قابلوهم. ما هم قابلوهم يعني شايفه احنا واقفين اهو، هم يا دوبك ركبوا العربيه. انا هسألك سؤال بس. هسألك سؤال بس. انت كان معاك واحده في العربيه؟ لا يا حبيبتي. لما كنت في الساحل؟ لا يا حبيبتي ما يحصلش، ما اقدرش. امال ايه؟ ما اقدرش والله، خوني كان ما اقدرش. بالله عليك. انا كده يعني انت كده لما تقول لي اخوني انا ما اقدرش كده انا فعلا ما اقدرش والله، ما اقدرش اعمل حاجه زي كده يعني. انت عارفه انت ايه عندي. ايوه الحاجات دي بتاعت مين؟ ما اعرفش والله. اما تعرف بقى الحاجات دي بتاعت مين والروج ده بتاع مين يبقى كلمني. طب خدي طيب اقول لك استني طيب. يخرب بيت ام عصبيتك يا بيت، يخرب بيتك. كل مره تعمل فيها كده تطلع وتيجي. خدي طيب. كمي بس اقول لك على حاجه. تعالي مصطفى انت بتكذب عليا. تعالي بس والله هقول لك. والله انت بتكذب. هقول لك على حاجه. انت بتكذب والموضوع ده مش هيعدي والله. هقول لك على حاجه والله. والله انت مش مصدقاني. طب انت مش مصدقاني ليه طيب؟ عشان انت بتكذب وكلامك كله مش زي بعضه. مين قال كده؟ ايوه انت دلوقتي قلت 60 حوار كلهم اصلا مش زي بعض. انا ما اقدرش. ايش عرفني الحاجات دي بتعمل ايه في العربيه؟ مش حاجاتي. اما الحاجات مين يا مصطفى؟ وانت انا مش جايه عشان تسير تاني تقعد تقول لي مش حاجاتي. طب خلاص، طب اهدي طيب، ما تنرفزيش واهدي. انت مستني يعني ملاقي معاك واحده في العربيه يعني هدوم بتاعت واحده وروج بتاعت واحده. ما تستفزنيش بقى يا عم بقى يا عم. اهدي طيب، اهدي. انا مش بستفزك، انا بقول لك ان اللي حصل انت مش مقتنعه مش مصدقه. ايوه مش مقتنعه مش مصدقه وانت بتكذب عليا. لا انا مش بكذب عليكي، مش بكذب. هو الروج راح فين بس؟ كسرتي الروج كده يعني؟ بس لا واحد غيره. كسرت الروج بتاع الوليه كده. خلاص بقى فكيها بقى. فكيها ايه يعني؟ لا ايه يعني؟ نزوه وهتعدي.
هيجيني نازله هتعدي. خلاص اهدي خلاص خليها نازله. لا اهدي. طب اهدي. اهدي بس كده. اهدي بس. بس كده. طب اهدي. الدهب هيتنطق. عشان تعرف تبقى تعمل نزوات بقى. لا ما تقفلش العربيه. ما تقفلش العربيه. خلاص بقى روح انت عيش حياتك، قدر نفسك يا عم. والله ده مقلب. لا ايه اللي ده مقلب؟ ايه اللي ده مقلب؟ ايه اللي ده مقلب؟ والله مقلب. اهدي بقى، انت بتقلعي الدبله، حصلت تقلعي الدبله. والله مقلب. بصي حتى مصطفى هو كده. لا مش هتنزلي. افتح العربيه. ما تهزرش معايا في حاجه. بصي والله مقلب. ما تهزرش معايا والله العظيم بصور. ما تهزرش معايا في حاجه كده يا ستي. مقلب والله. انت مش بتهزري معايا. افتح العربيه خليني امشي. لا مش هتنزلي. يا عم بقى اليوم حر بقى يا عم، مش طايقه نفسي اصلا وحرانه. بص انا بردان ازاي يا عم احسن انت بردان. طب مالك؟ عشان تعرف تكذب كويس. مش بكذب والله، ده مقلب. ليش عرفني هو مقلب؟ والله مقلب. هتشوف يا ستي، ما الفيديو شغال اهو. الفيديو شغال، انت بس عشان انا حاطين التليفون بالمشقلط فانت مش شايفه. بس والله العظيم فيديو. الحاجات دي بتاعت مين؟ هقول لك الحاجات دي، ده روج بتاع اخواتي، ده عادي ما فيش. لا بس احنا بنجيب حاجاتنا مع بعض. لا مش ده يا ستي، ما ده قديم، ده مش جديد. ده قديم، ده نوع قديم. المهم انت بس عايزه الدبله دي ولا مش عايزاها؟ لا لو عايزه خدها. لا ده بغالي دلوقتي. خدي بس، خدي البسي بس، البسي يلا. لا قول لي بس الحاجات دي بتاعت مين الأول؟ ماشي. ما هو الكاش مايو ده يعني هقول لك ايه، بس هفضح الولا خلاص بقى. ما تقولش اي كلام وخلاص، عشان مش مقتنع بحوار الولا ومش الولا واصحابك والقصه دي. عارفه الواد اللي فاتح على اول الشارع اللي احنا قاعدين فيه ده؟ ماله؟ ما هو ده اللي انا اخدت منه البتاع ده وهرجعه له. ليه؟ عشان اعمل فيكي مقلب. يعني انت رحت قلت له هات البتاع عشان اعمل مقلب وارجعه؟ انا قلت له عايز حاجه هديه اديها لخطيبتي، فهو اداني ده، فهرجع اقول له انا مش عايزه. بس حتى هو التيكت بتاعه فين اصلا؟ انت وديتيه الراجل هيحاسبني عليه، ده غالي قوي. غالي قوي. ايه ده معفن اصلا والله غالي منتن والله العظيم ولوكال يعني. هو قال لي ثمنه اهو. بصي اهو، حتى السعر اهو، التيكت بتاعه اهو. والله قلت له هات هديه غالي بس. مكتوب عليه السعر ده اللي غالي اهو. 165 جنيه غالي. تعرفيش انت ال 165 يعملوا ايه؟ وانت رايح تصرف فلوس في حاجه زي كده ليه؟ عشان تعمل هرجعه خلاص هرجعه. المهم بس المقلب عجبك، قولي للناس بقى ان انت مسامحاني. لا مش مسامحاك. الحمد لله. يعني لسه في اكتر ان شاء الله، اللي جاي هيضايقها اكتر واكتر على اللي بتعمله فيا. خليكم معايا بس، ولو اول مره تشوفونا ما تنسوش اللايك والسبسكرايب عشان خنقك بالبتاع اللي انت جايبه من الراجل. عشان اللي جاي موت يا جدعان، موت في الحر اللي احنا فيه. طب اتكل على الله بقى. يلا قولي بس للناس باي باي. يلا. كل مره تعصبني قدام الناس كده والناس تقعد تقول عليا عصبيه. انت بتعصبيني، بتطلعي عيني في الفيديوهات. ليه الناس كل مره تشوفني كده؟ طيب بسببك. ده لسه ده انا مش هسيبك يعني حرانه وطالع عيني مش قادره، وده جاي يعمل فيا مقلب وبيكذب وباين قوي انه بيحور ويقول لي مش عارفه حسام وابراهيم مين صحابه. احمد وحسام مين وابراهيم وحسام مين يا عم بقى؟ صحاب يا ستي، انت مش عرفك انت. وديني شربني حاجه عشان هيغمى عليا في العربيه منك دلوقتي لو انا خلاص مش قادره، والتكييف مش عامل حاجه. يلا يا جماعه، اشوفكم على خير، نشوفكم مقلب جاي. المقلب الجاي وانا مش هسيبه. يا ريت بقى تقولوا لنا في التعليقات تحت لو في مقالب عايزين نعملها في بعض كده، ايه نحاولوا نعملوها. يلا اشوفكم على خير. باي باي.